هواوي قررت ترجع للمنافسة في الأسواق العربية بموبايل جديد اسمه هواوي نوفا 7 اي، والموبايل ده بيقدم لك قيمة مقابل المال حلوة جدا. فيلا نبدأ ونتعرف على مواصفاته وأهم مميزاته وعيوبه. ونبدأ بأول حاجة وهي التصميم. تصميم الموبايل ده هنا جاي من البولي كاربونات، وبيجي كده مع انعكاسات خفيفة كده جاية من تحت كده طالعة لفوق. شكله حلو جدا، اللي مبوظه هو شكل الكاميرات. والموبايل ده بيجي بأكتر من لون، بيجي ب3 ألوان تقريبا، بس أسمائهم عجيبة جدا وغريبة. فانت هتلاقي صور للموبايلات دي بألوانها المختلفة هتلاقيها قدامك على الشاشة. الموبايل ده بيجي بمنفذ سماعات 3.5 ملم، وبيجي بالبصمة في زرار الباور، وسريعة جدا وممتازة. لو قلبت بقى الموبايل على وشه هتلاقي شاشة IPS LCD 6.4 انش، دقتها فول HD بلس، وجاية بتصميم الهول بانش. والهول بانش هنا كبير نوعا ما عن أجهزة سامسونج مثلا A71 والA51 وكده، بس هو كبير شوية. وموجود هنا على شمال الشاشة فوق. الشاشة هنا سواء الألوان بتاعتها أو السطوع بتاعها تحت الشمس كانت ممتازة جدا، بس عندي تعليق بسيط عن الحافة اللي تحت السفلية دي. شكلها كبيرة نوعا ما عن الموبايلات التانية اللي في نفس الفئة السعرية دي، بس هنا الشاشة عموما شكلها ممتازة جدا. لو هنتكلم بقى عن أداء الموبايل ده، فالموبايل ده بيجي بمعالج كيرن 810 مع اندرويد 10، وللأسف مش بيجي بخدمات جوجل. والموبايل ده بيجي بواجهة هواوي EMUI 10. الموبايل ده بيجي بنسخة واحدة من حيث الذاكرة الداخلية، والرام 828. أداء الموبايل ده فعلا خرافي جدا جدا في الفئة السعرية دي. هتقدر تشغل ببجي كول اوف ديوتي على أعلى إعدادات، على أعلى جرافيكس، كل التطبيقات اللي أنت عايز تفتحها هتفتح. بقى كمان عندك في الخلفية عندك 8 جيجا رام، تفتح كل التطبيقات اللي أنت عايزها مهما حصل. أداء الموبايل ده مش هيقولك لأ في أي حاجة أنت عايزها. هو مفيش 90 هرتز هتخلي فيه سموثنس كده في الشاشة، تبقى سلاسة وكده، بس برضو اداء الموبايل هنا خرافي جدا. وكمان المعالج بتاعه الكيرن 810 ده بيجي بدقة تصنيع 7 نانومتر، وده اللي بيوفر في الطاقة جدا. وبرضو هواوي حطت لك بطارية كبيرة 4300 ملي امبير. وحاجة بقى خرافية، لو انت بقى قعدت على الموبايل ما سبتوش من ايدك وبابجي كول اوف ديوتي كل اللي انت عايزه قاعد بتلعب وضاغط عليه جدا، فعندك شاحن سريع هواوي حطته في العلبة بقوة 40 واط. والموبايل يعني قوة 40 واط ده هواوي قالت انك هتشحن الموبايل من 0 ل 70% في نص ساعة، ودي حاجة خرافية جدا. لو انت مستعجل هتحط الموبايل نص ساعة هتشحن 70%، لو هو 0% خالص. فدي حاجة ممتازة جدا جدا من شركة هواوي. وانا هقول لك ان الموبايل لغاية هنا فعلا متكامل جدا على الفئة السعرية دي. وفاضل حاجة واحدة وهي الكاميرات. انت اكيد هتقولي دلوقتي ان اكيد الكاميرات هتكون ادائها سيء او كده، فانا هقول لك لا، الموبايل ده بيجي ب4 كاميرات خلفية، والاولى والاساسيه بتكون 48 ميجا بكسل، ودي بفتحه عدسه 1.8 ملم، وبتيجي ب 0.8 مايكرون. يعني الريزوليوشن بتاع الصوره هنا هيكون ممتاز جدا. تاني كاميرا بتكون 8 ميجا بكسل، ودي الترا وايد بقى للزاويه العريضه والكلام ده. تالت ورابع كاميرا بتكون 2 ميجا بكسل، ودي واحده للعزل واحده ماكرو كاميرا لتصوير الحاجات الصغيره والدقيقه وكده. الموبايل ده الكاميرا السيلفي بتاعته اللي زي ما قلت لك بتيجي في الهول بانش بتكون 16 ميجا بكسل. اداء بقى الكاميرات بقى عامل ازاي؟ فهقول لك ان الكاميرا الاساسيه هنا دي بتطلع لك كميه تفاصيل حلوه جدا. الدايناميك رينج فيها برضو ممتاز، الالوان بتاعتها مشبعه كعاده هواوي، بس الالوان هنا ممتازه جدا فعلا. الكاميرا الخلفيه هنا الاساسيه ممتازه جدا. تاني كاميرا الالترا وايد دي فعلا بتطلع لك صوره مريحه للعين جدا، ممكن تكون من احسن الكاميرا الالترا وايد اللي في الفئه السعريه دي. والموبايل ده الكاميرا الالترا وايد دي بتطلع لك تفاصيل اقل شويه من الكاميرا الاساسيه، بس التفاصيل هنا ممتازه. دايناميك رينج برضو هنا له HDR كانوا ممتازين جدا في الكاميرا الاساسيه والكاميرا الالترا وايد. بالنسبه للكاميرا السيلفي، فالكاميرا السيلفي هنا بتطلع لك تفاصيل ممتازه وسكين تونز حلوه جدا، بس لو قفلت البيوتي مود ده علشان بينعم لك الصوره جدا، فانت في البيوتي مود وهتلاقي تفاصيل ممتازه وسكين تونز ممتازه جدا في الكاميرا السيلفي. اخر حاجه بقى وهو سعر الموبايل، وهو بيكون $310، يعني 4500 جنيه او 5000 جنيه مصري. يعني
يعني الموبايل ده فعلا انصحك بيه وبشده لو انت عايز تجربه ممتعه جدا. يعني الموبايل مش بيأثر معاك في ولا حاجه، كاميرات، شاشه، اداء برضو خرافي، عندك تصميم برضو ممتاز، بس يعيبه مثلا بس اللي هو الكاميرات اللي في المربع شكلها وحش جدا، بس انت ممكن تتغاضى عنه علشان الحاجات اللي بيقدمها لك من حاجات تانية زي ومميزات. وبس كده يا جماعه، كده نكون خلصنا الفيديو بتاع النهارده. اتمنى يكون عجبكم، ولو عجبكم ما تنسوش تعملوا لايك وشير وسبسكرايب وبس. سلام.